في مخلوع هو الوطني اللي يحكم. كمل يا شيخ، كمل يا شيخ، كمل يا شيخ. المهم يا جماعه ده الكلام اللي احنا بنقوله، احنا مش بنتكلم عن عصام شرف او عن مجلس عسكري، احنا بنتكلم عن ان من بعد دلوقتي، من بعد الثوره الشعب يختار محافظ ووزير ورئيس وزراء ورئيس جمهوريه بدون اي تزوير، بدون الكلام اللي كان بيحصل من خلال الداخليه، من خلال صناديق الصغيره، من خلال الداخليه. الداخليه بتاعتنا فلسه، الداخليه بتاعتنا اللي المفروض تقول حقوق الناس احنا لينا حقوق عندها. فين حقوق الداخليه؟ فين حقنا؟ حد يقتنع من القضاء اللي قاعد يشرف على انتخابات مزوره ممكن يحكم بالعدل؟ انت دلوقتي الناس اللي قاعده في بيوتها بتقول اللي ماتوا دول مش مشكله، بعيد عن بيتي، بعيد عن بيتي، من منطلق ان مدار الظلم بعيد عنه خلاص ملوش دعوه. انا بحب اقول لهم حاجه واحده بس، اللي واقف في الشارع النهارده ومحدش اخد حقه بكره هيطلع يضرب في بيتك وبرضه مش هتاخد حقك. تمام؟ ما هو مدار قتلت اول مره اقتل تاني. احنا الكلام ده بنقوله عشان حاجه واحده بس، عشان نفهم الناس اللي بتعدي وبتدس علينا، نفهمهم احنا واقفين ليه، رغم ان اللي مش فاهم احنا واقفين على ليه يبقى لا بيحس ولا بيشوف. شكرا يا جماعه.